السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم بعض المناطق اللي زرنا بالمغرب. هذه منطقه ديال إموزار مرموشه. كيف كتشوفوا جيت نشاركها معكم. منطقه زوينه بزاف، يعني بينها وبين إفران تقريبا ساعتين ديال الطريق. إموزار مرموشه زوينه بالطبيعه الخلابه ديالها وبالاهل ديالها وبالناس ديالها. و واش غنقول لكم، يعني المغرب غني بعدة مناطق جميلة بزاف. هذه أغرم إنوكدال في الطريق ديال تيشكا، يعني حتى هي كذلك مثال. يعني الطبيعة ديالها خلابة لواحد الدرجة اللي ما كتصورش بزاف. يعني إغرام واخا بتي فيلاج صغير ولكن زوين، يعني فيه واحد المناظر اللي كتسر العين والجبال يعني ودوك البيوت. بحال اللي كنصور داك السلسلة ديال الحديدان. هاد المنطقة هادي تقريبا عشنا فيها 4 سنين. منطقة زوينة بزاف وحتى الناس ديالها دار، يعني كيف كتشوفوا صور، يعني هي غتعبر على نفسها. ثلوج واشجار، الربيع تيكون غزال ما شاء الله. الويدان، يعني طبيعه غزاله يعني. غنخليكم مع الصور، غادي تشوفوهم، ومن بعد غادي تشوفوا يعني استديوهات ديال ورزازات اللي كنا زرناهم حتى هما كذلك مثال. الاستديو ديال سينما ورزازات. كي كتشوفوا الطبيعه رائعه جدا، يعني ماشي مجرد صور ملتقطين ولا هذا. انا هذا صورتهم بيديا. كيف كتشوفوا هنا الوليدات يلعبوا في داك الواد. يعني مناطق رائعه دي بإموزار مرموشه. وحتى هاد الصوره ديال التقطتها في جنب الطريق إموزار مرموشه كذلك مثال. هذه في المحدث السكن ديالنا اللي كنا كنسكنوا فيه تماك. يعني مناطق وواحد الصور رائعه ومناظر يعني غزاله جدا كيف كتشوفوها نتوما معايا. مناظر رائعه، يعني كتفكر ديك الذكريات يعني واخا تيكون دي بتي فيلاج هذو اللي كيكونوا روعه. هذا الطريق ديال ورزازات، استوديوهات السينما ورزازات. هذا اوطيل النخيل، يعني في داخل في استديوهات ورزازات. هذه في زيارتنا للاستديوهات ديال ورزازات دخلنا، يعني ما شاء الله استوديو كبير ورائع، يعني فين كيسجلوا ممثلين عالميين، يعني الافلام ديالهم وحتى المغاربه كذلك وحتى الدول العربيه. يعني اكبر جوج استوديوهات كبارين وما شاء الله داكشي اللي فيهم كيسر العين وديكورات وهذا. يعني هذا بازار إغرم إنوكدال. إغرم إنوكدال حتى هي بتي فيلاج، يعني كيف مور تيشكا في الطريق ديال ورزازات. وكنتمنى ان صورتنا الاعجاب ديالكم. كنتمنى الفيديو يلقى الاعجاب ديالكم ولا فيديوهات اخرى.